السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير البنات؟ الحمد لله، نتمنى تكونوا بخير. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله ندوزو بالهنا والصحة والسلامة على جميع المسلمين يا ربي. اليوم غنصاوب معكم الورقه، راه حتى بديت عاد تفكرت. المهم كندير انايا مثلا كيلو لاروب ديال الطحين اللي دايرة هنا، كيلو لاروب ديال الطحين ولا 600 غرام، المهم على حساب اللي بغيتو نتوما. نقولوا حنا غير نص كيلو ديال الطحين، تندير ليه قبيصه ديال الملحة وكنخلطو مزيان بالضرب، غير الضرب اليدوي. من بعد كنديرو في ال Moulinex كنضرب به مزيان. من بعد كندير ليه معلقه ديال الزيت، وخاص يكون يعني الخلطة، يعني السمك ديال العجين بحال الشكل ديال les crêpes، بحال هكذاك، ما تكونش قاصحة ما تكون جاريه. صافي كنهزو طيفال يكون رطب، يعني ما تكونش مجروحة ولا هذا ملسه. وغنديرو حمام مريم، داك bain-marie، كنديرو الماء في التحت البخار. ومن بعد ملي تسخن مزيان المقله كنهزو ال pinceau. pinceau غتشروه عند مول ال droguerie اللي كيبيع داك المواد ديال البناء ديال الصباغه ولا هذا، وكتختاروا نتوما ال pinceau. انا كان شريت وحده مستطيله وشريت هذه دائريه، وكيعجبتني هذه. علاش؟ لان داك الفرشة ديالها زوينة رطبه. ها نتوما كما شفتوا في الصورة، كنهز ال pinceau كنبقى ندير ودغيا، يعني ماشي تعطلوا باش تكون نفس الطياب في العجينة، ماشي تخفوا يديكم. هنايا علاش كتشوفوني كندير هكا؟ بحال دابا الا شفت شي كره مثلا العجين ولا شي حاجة في وسط من العجينة، كنبدا نقيسها باليدين هكا بحال كنسرحها باش كتستوى العجينة تولي مرقه وحده. كان غير بعض الاحيان يعني مني كنشوفوا بحال هكا شي طريفه العجينة ولا شي حاجة. راه دابا سمحوا لي على التصوير، حيت واحد اللي كنصور بها واحد اللي كنخدم بها، داكشي علاش. المهم راكم فاهمين، ويد وحده كما يقولوا ما كتصفق. المهم ها نتوما حتى الاخر. المهم انا خدمت بهم ودرت بهم البريوات. البريوات شنو درت؟ شلطت البصله، درت الصدر مطحون، يعني صدر ديال الدجاج مطحون، ولا نتوما ديروا اللي عجبكم، كفته ولا اللي بغيتو ولا الحوت. ملي شلطتهم، المهم ملي درت البصله شوية دابت، بعد ضفت لها الدجاج وضفت لها شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة. من بعد حكيت خيزو وال courgette وضفتهم عليه والقزبر ومعدنوس. المهم تشحروا مزيان، وكديروا واحد الطامة ديال البنه، وشوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم بلدي. المهم تبداو تحركوها نتوما. الحشوه ديالنا عمرتها هنايا، درت فيها بريوات كبارين شوية، ودرت فيها السيكار صغيورين صغيورين قد السبابة، داك الصبع السبابة صغرتهم. صافي والعجينه كتجي مقرمشه غزاله بنينه صراحة، ما غاديش تلوح في التطريف ديال الورقة، ما غاديش تلوحوه. وبصحه والراحة. نتمنى تبارطاجيو الفيديو مع عائلتكم وحبابكم. شكرا.